السلام عليكم واهلا بيكم مع درس جديد من دروس الصف الاول اعدادي. درسنا النهارده هنتكلم على multiplying and dividing algebraic terms. تعالوا نشوف مع بعض ازاي ان احنا نقدر نعمل multiply. لما كنا بنعمل adding and subtracting algebraic term كنا لازم نعمل adding للlike terms. هل يا ترى لازم الشرط ده يكون موجود في multiplying and dividing؟ لا، الشرط ده مش موجود. نقدر نعمل multiplying و dividing للlike terms والunlike terms. طيب لما كنت بعمل adding and subtracting كنت بغير الكوفيشنت بس. المره دي لما بعمل multiplying او dividing بنغير الكوفيشنت ونغير الباور. طيب تعال نشوف مع بعض. بيقول لنا هنا find the result of each of the following. 5a power 3b times 3ab. عشان نعمل multiplying أنا أول حاجة هعمل multiply للنمبر times number. 5 times 3 equals 15. بعد كده عندي هنا a power 3 times a power 3 times a. لما كنت بعمل multiplying ل two numbers with the same base كنت بعمل adding للباور. فأنا هكتب ال a زي ما هي وبعد كده بعمل adding للباور. 3 plus 1 equals 4. نفتكر مع بعض كنا في الادنج والسبتراكتنج بكتب الاكسبريشن بكتب الفاريبل زي ما هو من غير ما اغير الباور. في الملتبلاينج والديفايدنج لا انا بعمل ادنج للباور. في الملتبلاي بعمل ادنج للباور وفي الديفايدنج بعمل سبتراكتنج للباور. بعد كده بعمل b تايمز b ايكوالز b باور 2 لان عندي هنا b باور 1 وهنا b باور 1 بعمل ادنج للباور يبقى بقت عندي b باور 2 يبقى الانسر هتكون عندي 15 a باور 4 b باور 2. تاني انا عندي 3 اوفر 4 تايمز 4 اوفر 3. لو خدت بالك هنعمل كانسل ال 3 مع 3 وال 4 مع ال 4 يتبقى عندي هنا a باور 2 تايمز a. a باور 2 تايمز a equals a باور 3 يعني بكتب الفاريبل زي ما هو بعمل بعد كده adding للباور. question number 3 بيقول لي 2 over 5x باور 2 times negative 15x باور 3. اتفقنا بعمل multiply للنمبر times number. يبقى 2 over 5 times negative 15 by using calculator هتلاقي ان الانسر عندك بقت equals negative 6. x باور 2 times x باور 3 بكتب ال x زي ما هي وبعمل adding للباور. 2 plus 3 equals 5. يبقى أنا عندي هنا 2 over 5 times negative 15 equals to negative 6. x باور 2 times x باور 3 equals to x باور 5. 2a times negative 3ab بعمل ال 2 times negative 3 which equals to negative 6. ال a times a equals a باور 2. مفيش غير b واحدة بننزلها زي ما هي. يبقى لو مفيش غير 1 variable بننزله زي ما هو بدون أي تغيير. negative 2x باور 2y times 3xy باور 2. أنا عندي هنا negative 2 times 3 equals to negative 6. x باور 2 times x equals to x باور 3. أنا بعمل adding للباور. y times y باور 2 equals y بكتب ال y زي ما هي وبعمل adding للباور بقت y باور 3. لأن اتفقنا إن عندي هنا y raised to the power 2 over 3 m باور 2n times 9 over 4n. طيب تعالى نعمل multiplying. تقدر تعمل multiplying ل two numbers by using calculator أو تقدر تعمل multiplying عادي. divided by 2 equals 1 divided by 2 equals 2. أنا كده بعمل simplifying الأول. يبقى 1 times 3 equals 3. 1 times 2 equals 2. بعد كده ال m باور 2 هي في m واحدة بس فبكتب ال m باور 2. عندي بعد كده n times n equals to n باور 2. تاني negative 4 lm باور 2 times 1 over 2 l باور 2 m باور 2. هعمل negative 4 times 1 over 2 equals to negative 2 by using calculator. l times l باور 2 بكتب ال l زي ما هي وبعد كده بعمل adding للباور تبقى l باور 3. m باور 2 times m باور 2 equals to m باور 4. في السؤال اللي قدامنا بيقول لنا calculate the area and the perimeter of each of the following. انت طالب مني البريمتر والشكل ده عندي سكوير ما انا عارف ان البريمتر of the square equals side times 4. طيب ما انا عندي side length equals 2a يبقى انا هعمل 2a times 4 which equals 2 times 4 equals 8 ونكتب ال a زي ما هي. طب تعالى نطلع الاريا. طب ما انا عارف ان area of the square side times itself. السايد عندي ب 2a يبقى انا بكتب هنا 2a times 2a which equals 2a times 2a equals 4a باور 2. 2 times 2 equals 4. a times a equals a باور 2. question number 9 جايب لي rectangle. أنا عارف إن ال perimeter of the rectangle equals length plus width all times 2. يبقى أنا هقول له equals ال length عندي ب 3xy plus ال width عندي ب 2xy. الاتنين دول هعملهم times 2. يبقى 3xy plus 2xy اللي هي هتبقى equals 5xy. نعملهم times 2 هتلاقي إن ال perimeter عندك بقى equals 5 times 2 equals 10 ونكتب ال xy زي ما هي.
طب تعالى نجيب الاريا. ما انا عارف ان الاريا اللي هي اللينث تايمز width، واللينث عندي كان ب 3xy، هعمله تايمز 2xy واقول له equals 3 times 2 equals 6، x times x equals x بار 2، y times y equals y بار 2. question number 10 الموضوع مختلف فيه شويه. انت جايب لي شكل وطالب مني البريمتر. عشان نجيب البريمتر المفروض ان انا عندي the sum of the side length. طيب انا هبتدي عندي هنا ان السايد ده كله على بعضه ب 4x، يبقى انا كان عندي هنا x، يبقى اللي فاضل عندي من هنا 3x، لان 3x and x equals to 4x. انا عندي هنا 3x وعندي هنا 2x، يبقى المفروض ان اللي قدامهم ده يكون على بعضه كده 5x. طيب تعالى نجيب البريمتر. ما احنا عارفين ان البريمتر اللي هو the sum of the side length، يبقى انا هحط دوت هنا كده ونبدأ نتحرك مع الشكل. اول حاجة عندي هنا 3x plus 5x plus 4x plus 3x plus x plus 2x، واقول له ايه؟ بكتب الاكس زي ما هي وبعد كده بعمل adding للنمبرز. 3 and 5 equals 8 plus 4 12 plus 3 15 plus 1 16 plus 2 equals 18. يبقى البريمتر عندي equals 18x. طيب لما نيجي نجيب الاريا، انا عندي هنا الشكل ده انا معرفوش، فهنبدأ نقسمه لجزئين. ده أول جزء عندي area number 1 of the figure number 1 and area of the figure number 2. يبقى عشان نجيب الاريا هجيب الاريا 1 الأول، وبعد كده هجيب الاريا 2، وبعد كده هجيب الاريا للشكل كله. نمبر 1 ده عبارة عن rectangle، الدايمنشنز له 2x and 3x، يبقى الاريا عبارة عن اللينث تايمز width اللي هي 3x times 2x which equals 6x بار 2. طب تعالى نجيب اريا نمبر 2. يبقى أنا عندي هنا 3x times 4x اللي هي equals 12x بار 2، يبقى الاريا كلها عبارة عن 12x بار 2 plus 6x بار 2 which equals 18x بار 2 squared unit. في السؤال اللي موجود قدامنا بيقول لنا calculate the total surface area and the volume of each of the following. أنا عندي الشكل الأولاني ده عبارة عن كيوب. طب ما أنا عارف إن التوتال surface area of the cube equals 6 multiplied by the area of one face. يعني معنى كده إن هي equals 6 times area of one face اللي هي 2x times 2x. يبقى أنا عندي هنا 2x times 2x، يبقى تبقى equals 6 times 2 equals 12 times 2 equals 24. x times x equals to x بار 2، يبقى أنا عندي هنا 24 squared unit. طب تعالى نطلع الفوليوم. طب أنا عارف إن الفوليوم اللي هو side times side times side، يبقى أنا عندي هنا 2x times 2x times 2x 2 times 2 times 2 equals 8. x times x x بار 2 times x equal b x بار 3، يبقى أنا عندي إن الفوليوم هنا equals 8x بار 3 cubic unit. تعال نشوف question number 12. أنت جايب لي هنا كيوبويد وطالب مني التوتال سيرفيس اريا. طب ما أنا عارف إن التوتال سيرفيس اريا اللي هي عبارة عن الليترال سيرفيس اريا plus 2 times the base area، يبقى أنا عارف إن التوتال سيرفيس اريا equals the literal surface area plus 2 times the base area أو the area of the base. طب تعالى نحل مع بعض. الليترال surface area اللي هي the perimeter of the base multiplied by the height. البريمتر of the base اللي هو 3a plus 2a، وكان عندي هنا 3a وهنا 2a، يبقى 3 and 2 equals 5 and 3 equals 8 and 2 equals 10، يبقى أنا عندي هنا 10a ده البريمتر of the base multiplied by the height اللي هو كان 2a plus 2 times the area of the base. ال area of the base اللي هي 3a times 2a اللي هي هتبقى equal 6a بار 2، وأقول له equals 10a times 2a بقت equals 20a بار 2 plus 2 times 6 equals to 12a بار 2، يبقى 20a بار 2 plus 12a بار 2 equal to 32a بار 2. طب تعالى نجيب الفوليوم. الفوليوم اللي هو length times width times height، يبقى بقى عندي هنا 3a times 2a times 2a وأقول له ايه؟ 3 times 2 equals 6 times 2 equals 12. a times a times a equals to a بار 3. يبقى كده جبنا total surface area and the volume of the cuboid. في السؤال ده بيقول لنا find the volume of the solid. جايب لنا هنا الشكل ده.
طيب كنا عشان نجيب الفوليوم زي ما كنا بنجيب الاريا لاي شكل انا مش عارفه كنت بقسمه، نفس الكلام مع الفوليوم. فانا هبتدي اقسم الشكل ده ان انا هاخد هنا كده الخط ده، يبقى انا عندي الشكل اللي موجود في الاول ده لوحده ده كيوبويد، وعندي الشكل التاني يبقى ده الفوليوم نمبر 1 وده كده الفوليوم نمبر 2. الفوليوم نمبر 1 الدايمنشنز عندي كانت y تايمز y، وهنا ده كان 3y، يبقى الهايت عندي هنا 3y. يبقى انا كده جبت الفوليوم الاولاني. الفوليوم الاولاني عندي هنا اللي هيكون اللينث تايمز ويدث تايمز هايت، يبقى y تايمز y تايمز 3y. بنكتب 3 زي ما هي، y تايمز y تايمز y equals to y باور 3. طب تعالى نجيب فوليوم نمبر 2. الفوليوم نمبر 2 عندي هنا الدايمنشنز، تعالى نبص عليه. الجزء ده كان عندي هنا بواي، والجزء ده كده كان بواي، الجزء ده كده كان بواي، يعني معنى كده ان كل ده على بعضه بكام؟ ب 3y. انا كده جبت اللينث، والويدث عندي كان بواي، والهايت عندي هنا 3y، يبقى معنى كده ان انا عندي 3y تايمز y تايمز 3y equals 3 times 3 equals 9، y times y times y equal y باور 3. يبقى معنى كده ان الفوليوم للشكل اللي موجود قدامنا عباره عن 3y باور 3 plus 9y باور 3 which equals 12y باور 3. يبقى احنا عشان نجيب الفوليوم لاي شكل مش عارفينه نقسمه اجزاء، نجيب كل جزء لوحده وبعد كده نعمل لهم كلون بلس. اخر سؤال عندنا هنا بيقول لنا sphere put inside the cube as shown in the figure to touch the 6 faces internally. يعني انا عندي الكوره حطيتها جوه الكيوب بس عملت تاتشنج للسايدز من جوه. find the ratio between the volume to the sphere and the volume of the cube. طب انا عارف ان الفوليوم اوف ذا سفير 4 over 3 by r باور 3. انت عندك السايد ده كله على بعضه ب 2r، يعني معنى كده ان الراديوس اوف ذا سفير equals r. يبقى انا عشان اجيب الفوليوم اوف ذا سفير هقول له equals 4 over 3 times by times r باور 3. طب ما انا عارف ان الار دي اللي هي كانت ب 22 over 7، يبقى نقول له عندنا هنا 4 times 22 equals to 88. 3 times 7 equals to 21 r باور 3. كده جبنا الفوليوم اوف ذا سفير. طب تعالى نجيب الفوليوم اوف ذا كيوب. الفوليوم اوف ذا كيوب اللي هو السايد تايمز سايد تايمز سايد. طب انا عندي السايد 2r، يبقى انت عندك هنا 2r تايمز 2r تايمز 2r، يبقى هيبقى equals 8r باور 3. عشان نجيب الريشيو انا عاوز الفوليوم اوف ذا سفير تو ذا فوليوم اوف ذا كيوب، يبقى كاني بعمل لهم ديفايد، يبقى 88 over 21 r باور 3 divided by 8r باور 3. طب ما احنا اتفقنا عشان نعمل ديفايد كنت بكتب الاول زي ما هو 88 r باور 3 over 21 times ده كان عندي over 1، يبقى هقول له 1 over 8r باور 3. طب ما انا مقدر كنسل ال r باور 3 مع ال r باور 3. divided by 8 equals 1 divided by 8 equals 11، يبقى انا عندي الريشيو هتبقى equals 11 over 21. انا جبت الفوليوم اوف ذا سفير وبعد كده جبت الفوليوم اوف ذا كيوب وبعد كده عملت لهم الاثنين ديفايد عشان نجيب الريشيو. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده، يا رب تكونوا استفدتوا بيه وانتظرونا في الدرس اللي جاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.